زوجة المفقود علي نائل حميد. هاي صار 6 اشهر ما نعرف شيء عنه، واني حامل، بعد شهر اجيب. هسه المشكلة بانه حتى الطفل ما راح يتسجل لان هو مفقود. المعاملات دا نمشي بيها، كملنا الاجراءات المفقود، بس هم يعني يقولوا لي بانه ما راح تمشي لان هو مو مفقود ولا لكم شهادة وفاة. وهاي صار لهم 6 اشهر معذبين، خالينا لا حول ولا قوة. على الاقل بس نريد شيء نعرف عنهم او شيء، ندفن جثة نروح نبكي يمها. شنو حالنا احنا؟ نروح للمجمع تحت، خلوني شحن، عرفت؟ يا 6 اشهر حامل راح اشتغل، شنو ذنبنا؟ عافنا هيجي على يبكون، بعدنا حتى سنة ما صايرين زواج. تحكي الطفل عدلي وما يقولون ليش، ما ادري ليش تطلع جثث. شو ماكو؟ اذا هو المدير يقول لك ما تدري وقت تطلع وجبه، خاوروا بين اسبوع واسبوع. عذبونا تألف، الله يعذبهم ان شاء الله وينتقم من كل من سواها.